حنا هكذا مختومين. درك هذه طريقه باش تشرح لي. خاطرش حنا علاه حنا في الجزائر منقصين في ال connexion. باش تشرح لي نعطيك الدليل، نعطيك ما فهمت والو. نعطيك الدليل علاش ناقص عندنا ال connexion. حنا خايفين لا يطلع كيما راك تقول تا fibre و 5G ويوليو بناتنا يديروا الروتين اليومي كل صباح. ال connexion بزاف يوليو ما يلقاو ما يديروا، ولاو يديروا لنا الروتين اليومي. ولاو كنشوفوا بناتنا كل يوم في اليوتيوب. طرف علاش؟ مالا خويا طرف علاش؟ اللهم اقطعها، اللهم اقطعها. واه درك راهم يديروها بالدسه، ما راه يشوفهم حد، راهم يديروها غير على اللي بغى يشوفهم. كيفاش الروتين اليومي؟ يسمى هي تصور روحها تتفرج روحها في normal بينها بينها وبين راجلها normal. المرأة تصور، مرأة يسمع لي يسمع برك، مرأة تصور روحها بينها وبين راجلها، دير كاميرا وتخدم الشغل، يجي راجلها يتفرجوها العشية واش دهرت اليوم. هذاك الروتين اليومي بينها وبين راجلها normal، ماشي كيما وكبسوا وديروا وفعلوا الجرس وتبعوني خواتاتي ونعت لكم الرياضة. هي تنعت لي الرياضة تتكركب لي هكذا. الجدرة هي حقا هذاك الشيء. بعد ودي واحد يدير فيديو، بعد يدير، بعد واحد يدير فيديو هو ومرته يوريها لنا، ناضت من الرقاد خبشها كب عليها الماء، بعد يقول لك prank. هيا محمد ناس تقدم في المستويات. شوف الجزائريين هذيك اللي ما نعرف الجزائر سميتها كاميليا، كتبعها تعرفها؟ شوف الجزائر ما نعرفش كاميليا، حنا نتبعوا الرجال برك، حنا نتبعوا الرجال. non ما نعرفوش. الله يلعن الشيطان. وما انت متبع النساء المغرب. خليني نقول لك يا محمد، يا يوتيوب راه يا اليوتيوب راه يغلي يا ودي يغلي. ممكن شوف حنايا كيفاه، شوف حنا كيفاه كاميليا. شكون اللي حافظ القرآن؟ شكون اللي حافظات القرآن؟